سايبه. لا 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 يا اخي، والله العظيم لا لا لا، انا مليت، والله مليت. يا بدنا نسجل، الله يخليك. ماكو واحد ما يسمعنا يا اخي، من يسمعنا؟ شوكت تسمعونا؟ والله العظيم يعني ما حد يسمعنا. بابا، دا اسجل اني هسه، انت جابك هنا. استاذ، انتم ما نزلتوا للشارع، ما جيتوا هالاسبوع، وين اروح انا؟ وثاني شيء ما جاي احكي وياك استاذ، انا جاي احكي ويا هاي الناس. والله ملينا من الازدحامات، والله العظيم. زين، يعني انت واقف ربع ساعة بالاشاره، اشارة حمراء ومشتولين شتل، من تنفتح الاشارة الخضراء يلا تشتهي تشرب شاي. يا اخي، الزقنه بشاي ببيتك، السمه بشاي ببيتك يا اخي، لا تشرب شاي بالاشاره، والله ملينا. زين، ترى والله العظيم هاي اشارة مو اسواق. زين، تشتري كلينس بالاشارة ليش؟ وانت 24 ساعة تلعب بخشمك. يا اخي، لا تلعب بخشمك، لا تلعب بخشمك، لا تلعب. والله ملينا، والله العظيم وضعي هاي. لا تمشي تلعب Clash of Clans، مسوي ازدحام وراك، هم يا ريت لو يحترموك. تنزلهم طلب archer، يدزوا لك طلب تنين. يا اخي، لا تنزل تنين، ما اريد تنين. الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. هسه انت ايش رايك جاي هنا؟ استاذ، سيارتك طابقه بال side الثاني، مو side الخلفوك هذا. الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. بس اروح اوخر السيارة وارجع لكم ورا الفاصل.